ميسي وحسام يقدم أسعار الأعلاف للدواجن الأربعاء 21/12/2022 في الشركات. فين الانخفاض؟ فين الانخفاض؟ الأسعار الجديدة لأعلاف الدواجن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو من الله أن تكونوا بخير. وفي البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. وإن أعجبكم الفيديو الرجاء الضغط على زر لايك، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. بادي تسمين سوبر 23، شركة الصحابة 22,000 جنيه للطن. الدقهلية للدواجن سعر الطن 22,100. ايجي فيت سجل سعر الطن 23,300. المراعي سعر الطن 23,500. الايطالي هايفيت سعر الطن 22,200. الممتاز سعر الطن 22,000 جنيه. الجياد سعر الطن 21,880. المدينة سعر الطن 21,000 جنيه. الناصر جروب سعر الطن 23,600. النخبة سعر الطن 22,800. النيل سعر الطن 23,000 جنيه. الهدى سعر الطن 22,300. أبو غالي سعر الطن 20,000 جنيه. هنرفيت سعر الطن 21,000 جنيه. الرحمة سجل سعر الطن 24,000 جنيه، ارتفاع 1,000 جنيه. الوداد 22,500. نسكو ايجيبت 22,000 جنيه. مجموعة الوادي سعر الطن 21,900. هيثم الصعيدي سعر الطن 22,400. نوفل سعر الطن 24,500. النهضة للأعلاف سعر الطن 23,000. نما للأعلاف 21,850. الفاروق 23,500. النهار جروب سعر الطن 23,400، ارتفاع 500 جنيه. الشروق 23,000 جنيه، ارتفاع 400 جنيه. النوبرية 21,500. المدينة المنورة 22,300. العبور 23,500. الأشقاء 23,000، ارتفاع 500 جنيه. الصلاح 23,500. مجموعة شركات 23,300، ارتفاع 500 جنيه. هرمان 22,200. الاستثمار 20,500. مؤسسة العامر 21,900. إخوان المرشدي 22,100. هلمان سعر الطن 22,600. زهور القاهرة 22,900. الإيمان 21,700. السفير للأعلاف 22,700. المصرية الهولندية 22,200، انخفاض 1,300 جنيه. وإن أعجبكم الفيديو الرجاء الضغط على زر لايك، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.